و50 حرامي مدري ايش قد مسوين عصابة يعني ويبوقون متجر 50. هو احنا اذا اتفقنا على طلعه اربع، شغلنا الفيديو شغلنا الفيديو. 7-Eleven هذا. انه بايقين 7-Eleven، واحدة من سلسلة الاسواقات الشهيرة بالعالم. هذا الوجه الحقيقي لبلاد العمسام، بلاد العمسام. والعمسام منو؟ ومنو؟ غير نفتهم. المهم يعني انا وجماعتي اذا احنا ثلاثة ما نتفق على طلعه سوا، نروح نقعد بمطعم، ثلاثتنا ما نتفق عليها، 50 حرامي اتفقوا يبوقون 7-Eleven، هاي الاسواق، واكثر من 50. انهم شنو؟ كلهم شباب وعلى البايسكلات. لا جاي جيل بامريكا ما شاء الله، جيل كله مهندس ديكور ومهندس طيران ومهندس مدني. جيل يعني هو شيء يعني صدق، وانا شاري يعني مثلا هم من كباريتهم، يعني كباريتهم بايدن، خبل بايدن. هذا الثاني شو اسمه، هذا الثاني رئيسهم هذا ابو الشعر الاحمر ترامب، هم خبل ترامب. يعني شنو الفرق؟ يعني وذا كبيرهم، انت ايش تكمش؟ انت بالبلد، انت بالبلد ايش تكمش؟ تكمش كبيرة. هو ذا كبيرة يعني فاقد العقل.